طبعا بقى عملتها اهوت، شايفين ما شاء الله جميله جدا اهي. شايفين بقى بنزلها بقى ايه الميه ديت اهي. طبعا احنا محتاجين الميه ده. هصفي بقى الميه دي كده ان شاء الله. شايفين بقى اللي انتوا عارفين بقى البصل بيبهدل بقى الدنيا وكده. طبعا ايه هنعصر بقى البصل كده. بس ايه بس يلا كده عشان ايه ننزل بيها. ننزل بقى البصل كده. طبعا بحب احضرها برغل، بس ما عنديش بقى البرغل النهارده، فان شاء الله هعملها كده من غير البرغل. هتبقى جميله جدا وزي الفل. شايفين بقى ايه دلوقتي احنا عايزين بس الايه التفل بتاع البصل. وشلت بقى الميه دي بقى ايه هنصبع بها الكفته. بس هحط عليها شويه زيت وشويه توابل وهتطلع معانا احلى واجمل. سهله وسريعه ما تاخدش مني وقت خالص كده. اهو حطيت بقى البصل كده على اهو على اللحمه كده على طول. طبعا ايه حته بصله كده بقى، انتوا عارفين بقى لو البصل بقى غالي. نحاول نمشي الدنيا كده واحده واحده كده ان شاء الله تعالى. طبعا عامله بالايه اللي هي المبشره اللي هي الناعمه. ممكن تعملوا بالمبشره اللي هي الايه الخشنه بقى شويه ديت. طبعا دي بتكون اسهل، بس انا كنت عايزه بقى الميه كتيره يعني. فعملت اللي هي ايه الناعمه ديت عشان عايزه كميه الميه تدي طعم كده وريحه كده بتستعلي كده للكفته. اعمل لها بقى شويه التوابل كده الكفته الجميله بتاعتنا دي. احط لها ايه اهوت. نورتوني وشرفتوني وشكرا لكم على حضوركم الجميل الطيب، ما تحرمش منكم ابدا. شكرا لكل حط لايك. ربنا يحفظكم يا رب ويبارك